السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. حبابي، قبل ما ندخلوا في التفاصيل ما تنساوليش like و partage واشتراك فضلا منكم وليس امرا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وكما شفتوا حبابي في اول فيديو التمثيلية ديال مومو وسلمى رشيد، ولكن من بعد ما حطوا هذا الفيديو هذا كل شيء ناض ليهم وكل شيء بدا كيسب فيهم وكل شيء بدا كيعاير فيهم وقال لهم حنا عقنا بكم وعرفنا هاد التمثيلية اللي كديروا، بغيتوا باش تبينوا البرنامج ديالكم وديروا ال buzz، ولكن هادشي كله راه غير كذوب وتمثيليه. حنا عقنا بكم و déjà فايت داير هكا مومو وممثلين وحدين اخرين ومغنيين وبزاف ديال الناس، ولكن سلمى رشيد ومومو ملي حطوا هذا الفيديو هذا جاوهم بزاف ديال الانتقادات من الصحفيين ومن الممثلين ومن بزاف ديال الناس، وقالوا لهم بارك علينا من الكذوب وبارك علينا من التمثيل وبارك علينا من هذه المهزلة، وقدموا لنا شي حاجة اللي غنستافدوا منها وشي حاجة اللي زوينة. ما هادشي هذا عيقتوا به. شحال من واحد مسكين شاف هاد الفيديو هادو يسحبنا راه بصح راه سلمى رشيد ومومو مدابزين، ولكن هادشي كله غير تمثيل وغير كذوب باش يطلعوا ال vues للقناة ديالهم ولا البرنامج ديالهم. كنتمناو من سلمى رشيد تخلي الصورة ديالها كما تعرفوها الناس مزيانه، وكذلك مومو اللي تعرفوه الناس واحد الصحفي اللي مزيان واحد الصحفي اللي نقي، ولكن بهذا الكذوب هذا اللي خرجوا به غيفقدوا البلاصة ديالهم. وبهذا احبابي تنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.